مرحبا حبايبي، كيفكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم في فيديو جديد. هالفيديو كتير كتير حلو، solo squad، يعني القلب صار ينبض 5000 مرة يا زلمة. قوي جدا جدا. والاشخاص اللي ربحوا معنا من الفيديو القديم حتى اسمائهم على الشاشة. اذا انت جديد like، مشاركة، اشترك في القناة وفعل الجرس، كل ما ننزل فيديو في رابحين معنا حبيب القلب. إذا حابب تربح لازم تكتب تعليقات كتير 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 كتير، وما تنسانا بال like، أهم شي بال like، أهم شي أهم شي أهم شي. وخبر رفقاتك إنه يجوا على القناة يشتركوا فيها، يدعمونا، يعطونا لايكات، يعطونا اشتراكات، كمان يدعوا أصدقائهم مشان نكتر أكتر وأكتر حبايب القلب. شكرا كتير كتير، وخليكم على المقطع ومشاهدة ممتعة. Shotgun. Okay. انزل انزل انزل، ما فيش سلاح. ما تشوف. صاحبك وين؟ صاحبك وين؟ انت طالع كيف طالع هون ما بعرف. احمد احمد اعطيني سلاح، اعطيني سلاح بسرعة بسرعة. وين اصحابك؟ وين اصحابك؟ وين اصحابك؟ حبيبي والله عم تستنى الفزعة انت. لا يا ربي مستطيل. حبيبي والله. صاحبك وين؟ صاحبك وين؟ يا الله يا الله يا الله.